من كنت هيج انطيك جي خاطر تعيش، بس طرت ما ظليت من صار ياك ريش، بس طرت ما ظليت من صار ياك ريش. شايفه من تعمر الساعة 12؟ شلون تحسين بقلبك يختنق؟ وتذكرين شلون كنتوا تحجون وتضحكون ويغار عليك، ومن تجيبين طار غيره يسد بوجهك وتبقين تنتظريه لان متأكدة راح يرجع يدقلك، وفعلا يدقلك ويقول اذا تعيدين هذا الحكي مرة الصوت بعد ما تسمعين، وانت من داخلك تضحكين وتتمنين تعيطين وتقولين احبك وتخلين العالم كلها تسمع. تتذكرين من كنتي تقولي له حبيبي اريد بدله حلوة لعرسنا، وهو يقول لك اكيد بس اريدها مستورة مو مشلتحه، وانت تزعلين ويقول لك هو هذا اللي عندي، لو تريدين اخلي جماعتي يباوعون عليك. لو تتذكرين شلون ايام كنتوا تتعاركون على اسم بنتكم، والاحلى شلون كان يخفى والخط مفتوح وانت كل شوية تفززي وهو يفز ويصير عصب عليك، وبعدين يقول لك عليك الله خليني انام. بس وين كل هذا الحكي؟ كله سراب بسراب. عافك وما بقيت، عافك وبقيت وحدك تقرين محادثاتكم وتسمعين صوته بالتسجيلات شلون كان يقول لك احبك وما اعوفك، بس للاسف عافك، عافك وخلاش ما تعرفين شو تسوين ولا وين تروحين، يظل بس اشتياقك الا ياكل بروحك وياكل بيك وما تقدرين كل شي تسوين، تبقين تتحسرين وتشوفين كل شي اختفى وتتمنين ترجعين ذيك الايام، بس ما ترجع. اللي حبيتيه بعد ماكو اختفى، عافك وما بقى لشي غير بس الذكريات تخنقش الف خنقه. من الباب ادخل مو من الشباك، من الباب ادخل مو من الشباك، اذا تحبها صدق اتقدم لها مثل اختك عرفها واحد من الناس. من الباب ادخل مو من الشباك، اذا تحبها صدق اتقدم لها مثل اختك عرفها واحد من الناس. ترضاها عليها من يستغلها، تعيشها بحلم بعائلة واطفال، خاف الله ولك شو تسولف لها. تعيشها بحلم بعائلة واطفال، خاف الله ولك شو تسولف لها. وحدة اثنين عندك هي يا ترتيب، وحدة اثنين عندك هي يا ترتيب، وعلى شكم وحدة ضاحك هم مثلها. كافي ما تحس يمكن ضميرك مات، كافي ما تحس يمكن ضميرك مات. وين الفاتحة حتى توصل لها؟ ابوها شقد تعب رباها بالدمعات وما حدبت بس تكبر لها. ابوها شقد تعب رباها بالدمعات وما حدبت بس تكبر لها. وعلى الحاضر تجي يا حضرة الاستاذ ما توصل شبر والله الكحلها. شمعة بيت هي وانت نزوة ليل، ولو قالوا شمس هم ما تسوى ظلها. احسبها عدل باكر وراك عتاب، شو تقولها اعتذر ما تصرف لها. احسبها عدل باكر وراك عتاب، شو تقولها اعتذر ما تصرف لها. وما اقول لك نبي وما صرنا افلاطون، بس المشكلة تقدر تحلها. تصح وحده والنعم مو زينة، بس مرات اصابعك لين مو عدله كلها. وتصح وحده تعجبك لكن بلحظات، وباكر من تجي يمكن تملها. وتصح وحده اصيلة من الالف ليا، وبس خيالها من يقدر لها. وتصح وحده بعد ما تسمع لها الصوت. مدوخ العالم خجلها، مدوخ العالم خجلها. لو ضحك عليهم كان حبوني، ولو مستغلى حبهم كان ما خانوني. بس انا الغشيمه ما حسبت حساب، بس انا الغشيمه ما حسبت حساب. ينطون الظهر وعيوني انطيهم، ينطون الظهر وعيوني انطيهم.